هلو، قررت النهارده اتكلم عن الصحاب، وده موضوع شائك للغاية الحقيقة، عشان انت في الغالب بتكون محتاج صحاب عشان تحس انك included في الحياة. وده اللي احنا المفروض يعني كبرنا وعرفناه ومش عارفه ايه، انه لازم يبقى لك صحاب وما ينفعش تبقى لوحدك وما ينفعش مش عارف ايه وكده. بس ماذا لو انت ما عندكش حد يخليك included او يحسسك ان انت موجود مع الناس دي؟ يعني مثلا على مدار حياتي ما كانش عندي صحاب، اللي هو صحاب بقى والناس ويلا نخرج ويلا نعمل مش عارفه ايه وكده، لانه انا كنت حد بيتكسف جدا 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 وانا صغيره، اللي هو انا عمري ما هروح ابدا كلام مع حد واقول له يلا نبقى صحاب ومش عارفه ايه والجو ده. فالناس كانت بتشوف ان انا مش مكسوفه، لا ده انتي مغروره ومتكبره وانت شايفه نفسك علينا، عشان كده مش جايه تلعبي معانا ومش جايه تكلمينا ومش عارفه ايه وكده. يا جماعه انا مكسوفه اكلمكم صباح الفل. فانا كبرت على مدار حياتي ما عنديش صحاب غير مثلا شخص او اتنين في حدود المدرسه مثلا، حاجه كده. وبعدين نقلت المدرسه وانا رايحه اولى ثانوي، كان وقت الكورونا بقى مش عارفه ايه كده، فما رحتش المدرسه. وثالثه ثانوي كده كده مش بيحضروا، برضو ما عملتش صحاب في ثانوي. بعدين دخلت الكليه، بدات بقى اعرف ناس اكتر. يعني انا عارفه اغلب الناس في الكليه، بس احنا مش صحاب اللي هم صحاب للعمر بقى ونفضل مع بعض بقى وعيالنا يكبروا سوا ومش عارفه ايه. مش كلنا من نفس المكان اصلا، هو هنخلص كلية وانا واثقة هنتقابل مرة مثلا بعدها في حياتنا، واحنا مش شبه بعض. ودي مش حاجة وحشة، اللي اكتشفته مؤخرا انه مش عيب ان ما يبقالكش شبيه في المكان اللي انت فيه. يعني مش وحش انك مش عارف تلاقي حد انت منسجم معاه في الحتة اللي انت فيها دلوقتي. ممكن تلاقي حد بعدين، ممكن ما تلاقيش صحاب خالص، يا عم عادي، ايه اللي هيحصل يعني؟ لو انت عشت وحيد اللي هو من غير صحاب، هتلاقي حاجة تانية تعملها برضه. اتفرج على مسلسلات، انزل اقعد اي حتة لوحدك عادي، محدش هيجادج انت ليه قاعد لوحدك. بس في مشكلة انه انا بحب اكون included، يعني بحب احس ان انا واخدة دور ومكان في الحتة اللي انا فيها. يعني بحب الناس زي تعمل حسابي كده، اللي هو خلوا بالكوا ده زهرة معانا في مش عارفة ايه بتاع كده، اللي هو مش تاخد قرارات بدالي، بس لو احنا بنعمل حاجه سوا تحسسني انه ده انا معاكوا في الحاجه دي. لكن دايما الناس بتخلي بالها من بعض، وانا بكون ليفت اوت طول الوقت. يعني مثلا في جروب 6 اشخاص دول هيبقوا مع بعض، هنروح مثلا رحله مش عارفه، هيختاروا بعض في الاوض مثلا مش عارفه ايه كده، وانا اللي هو لو الاوضه طلعت 4 اشخاص نبقى ناخد زهر. يعني انا مش حد ثابت، انا مش حد اساسي، انا اللي هو جيت ما جيتش خلاص مش مهم. ودي حاجه مؤخرا انا شايفاها مش مريحه، اني ابقى بقدم لكم حاجات وبساعد وبعمل مش عارفه ايه وكده، وفي الاخر اللي هو لو حصل كذا وكذا نبقى نعمل كذا او ناخد كذا ونعمل مش عارفه ايه الزهره او ناخدها معانا مش عارفه ايه وكده. هو انا احتماليه طول الوقت، دي حاجه مش مريحه، وانا مش عايزه اكون احتماليه لحد. انا دايما بختار فلان ده ماشي عايزينه نبقى كذا، مش عارفه مين عايزين نعمل ايه كده. ما بحبش فكره الاحتماليات، ان انا احطك في احتماليه، دي حاجه مش مريحه اطلاقا. ولو حد بدا يحطك في منطقه الاحتماليات دي، فهو يبقى ده مش مكانك. respectfully ده مش مكانك. وكون ان انت لو رحت للناس دي مثلا في وقت فاضي او في وقت تجمع او مش عارفه ايه او كده، وبداتوا تتكلموا بتاع، هياخدوك معاهم وتتكلموا وتهزروا كده، ولو ما رحتش هتقضوها باي باي مثلا بس من بعيد، فلا دول مش صحاب. فعرفت مؤخرا انه هما مش صحاب. يعني كل الحوارات دي، الناس دي كلها زمايل عشان احنا مع بعض في الكلية، بس هما مش صحاب للعمر. حتى ممكن مثلا تبقى فاكر ان في ناس صحاب للعمر وهم لا مش صحاب للعمر. يعني مثلا ممكن يبقى حد معاك في المدرسة مثلا وكبرتوا سوا ومش عارفة ايه وكده، واما دخلتوا الكلية الشخص ده بقى ما عادش بيرد، مش عشان ان انا مثلا مش عايزة اخرج او مش عايزة انزل او مش قادرة، ان احنا كده خلاص ما فيش صداقة. مش ده الطبيعي. الفكرة انه احنا ممكن نتكلم عادي، ممكن نتقابل في بيت حد مش عارفه ايه كده. مش معنى ان احنا لو ما خرجناش وقعدنا نضحك ونهزر مع بعض يبقى دي مش صداقه. ما هي كده كده مش صداقه، لان انت مش متواجد في حياتي اصلا، فانت ليه صديق؟ وبعدين موضوع انه ابعت لك حاجه وما تردش، دي حاجه بالنسبه لي مستفزه جدا. يعني انا بقدر جدا فكره انه الناس مش فاضيه طول الوقت، ده طبيعي. لكن فكره انك يعني ممكن مثلا ما تردش يوم، لكن ما تردش مثلا اسبوع او 2، في ناس بتقعد ما تردش بالشهور. اللي هو
احنا كلنا ماسكين موبايل طول الوقت على فكره، يعني بجد كلنا ماسكين موبايل طول الوقت، كلنا بناخد الموبايل معانا حتى الحمام. ان انت at some point على مدار اليوم مش عارف تمسك الموبايل دقيقه زياده ان انت ترد عليه فيها، فلا بقى يعني لا. انا بقدر جدا فكره انه احنا مش فاضيين، وساعات بننسى نرد، وساعات مش عارفه ايه، عادي. انا نفسي ساعات بدخل الشات واكتب الرد وانسى ابعته، ساعات مثلا بشوف ان حد بعت حاجه وبنسى ابعتها، بس بنسى ابعتها مثلا، يعني بنسى رد مثلا يوم، اقصى حاجه يوم، هنسى رد يوم، او هبقى مشغوله يوم، او ببقى مسافره يوم، او ببقى مش عارفه ايه يوم، يومين بالكتير قوي اللي هو خلاص بقى. لكن اسبوع واتنين وشهر وشهر ونص ومش عارفه ايه، ليه ده؟ انا لو عايزه اقابل اجمد حد في الدوله الموضوع هيمشي اسرع من كده، يعني بجد الموضوع هيمشي اسرع من كده بكتير. اللي هو انا مش باخد ميعاد مثلا من وزير حاجه ولا رئيس حاجه، احنا مع بعض، احنا المفروض صحاب، احنا المفروض نكون موجودين عشان بعض، انه اما تحتاج حاجه مثلا وتكلمني او تبعتني اكون موجوده وبنتناقش وبنخفف عن بعض ومش عارفه ايه وكده. معنى اني عايزه ابعت لك حاجه وانت ما تردش، يبقى انت بتعمل ايه في حياتي؟ انت لازمتك ايه بجد؟ وبعدين كنت بكلم حد من فتره مش عارفه ايه، وفاينلي الحمد لله اترد عليا اقرب من اسبوع مثلا، كنا بنتكلم مش عارفه ايه، والطرف التاني قال لي عايزين نرجع نتكلم زي زمان ومش عارفه ايه وكده. احنا اللي محبوسين جوه، احنا اللي هنفتح من جوه، انت اللي ما بترديش. انا ببعت كل مده، وبعمل ريبلاي على الستوريز، وبعمل كل حاجه. انا طول الوقت اللي بعمل كل حاجه ومحدش بيعمل اي حاجه خالص، يبقى انتوا مش موجودين، يبقى انتوا مالكوش لازمه. انا لو صحيت بكره وقررت امسح كل نمر الناس اللي ما بتردش عليا ومش مهتمه لوجودي، غير ان الموبايل هيبقى فاضي، بس اراهن اي حد انه حد فيهم هيبعت لي حاجه تانية اصلا، اللي هو هتنسي. انا اوريدي منسيه، فاهم؟ هبقى خلاص بقى مش هناك خالص. دي مش صداقه، شكرا. يعني طالما انتوا مش مهتمين انا كمان مش ههتم. فانا قررت انه مش هبعت لحد حاجه تاني، ودي الفكره. ده اللي عايزه اوصله على مسمع ومرأة من الناس، انه ما تديش اكتر من اللي انت بتاخده. انا بجد بعتها لحد من كذا يوم، اللي هو قررت stop giving if I'm not receiving، انه بطلت اديك حاجات واقدم لك في حلول واقدم لك في كل حاجه طول الوقت طالما انت مش هتديني اي حاجه خالص. اصل ليه انا بديك حاجات طول الوقت وانت مش بتديني حاجه خالص؟ هو انت ماسك عليا زله؟ يعني انا مش هعمل كده. وفعلا قررت انه انا مش هبعت لحد حاجه، مش هساعد حد ما ساعدنيش، وشكرا. يعني بجد ممكن مثلا الاقي حد بعت لي زهره ابعتي المحاضره الفلانيه، زهره ابعتي مش عارفه ايه، زهره اعملي كذا، زهره. في اولى وتانية كنت بعمل كده من غير ما اتلقى بديل او اتلقى المقابل. فانا قررت ابطل السنه دي بقى مؤخرا، لما عرفت ان الناس انا مش فارقه معاهم. مثلا مش هتلاقيني مثلا ببعت لحد حاجه طالما ما بعتليش، خلاص انا مش مهتم. اصل انا ليه مثلا، يعني مثلا محاضرات، انا ليه ممكن مثلا اقعد واكتب ورا الدكتور وابقى بجري وانا بكتب وابقى مش عارفه ايه، وعماله احاول انظم واحاول، وانت تيجي تبقى قاعد في المحاضره فاتح الفيسبوك او التيك توك او ايا كان، وتيجي بقى بعدين وقت ما تعوز تذاكر تقولي زهره ممكن تبعتي كذا، فانا ابعتهولك. طب انت ما بتكتبش ليه؟ انت ليه ما بتعملش كذا؟ وده مثال. المحاضرات مش دي الحاجه الوحيده في الحياه، انا بتكلم كمثال انه انا مش محتاجه اسمع مشاكلك لو انت مش هتسمع مشاكلي، مش محتاجه اقدم لك حلول لو انت مش هتقدم لي حلول، انا مش محتاجه اكون متواجده في حياتك وحد سانشاين وحد مشع بالطاقه الايجابيه وحد لذيذ ولطيف وبتاع ومش عارفه ايه طول الوقت، واما اجي اكلمك او احتاج لك او مش عارفه ايه ترد عليا بعدها باسبوعين لا كان في حاجه، لا مفيش، انا اصلا نسيت اللي كنت عايزاك فيه، صباح الفل، خلاص انتهينا، شكرا. بجد حاولوا ما تدوش حاجات وما تقدموش حاجات للناس لو انتوا مش هتاخدوا مقابل. سموها ماديه سموها استنزاف ولا ايه سموها اي حاجه، حطوها تحت اي مسمى، بس في وقت ما في حياتكم، لان كل شخص تجربته مختلفه عن الشخص التاني. at some point في حياتك هتعرف انه انا لازم ابطل ادي للناس حاجات طالما انا مش هاخد. ودي الفكره. انا جايه ممكن اكون
جاية بدري شوية قبل ما انت تكتشف ده بنفسك، ممكن اكون جاية متأخر شوية بعد ما انت اكتشفت ده بنفسك، الله اعلم. بس بجد حاولوا ما تدوش كل حاجة، وما تدوش اصلا لو انتوا مش بتاخدوا اي حاجة خالص، وشكرا.